J'espère que راكم ملاح حبيباتي، صحة رمضانكم وكل عام وانتم بخير تصوموا بصحة ولهنا. اليوم جيتكم بأبن من أبن الطواجن اللي درتهم في حياتي. هذا طاجين بن باكير اللي تاعو التسمية تاعو الطباخ بن باكير اللي كان يطبخ لأحمد باي القسنطيني bien sûr. Donc ما نطولش عليكم، وصفة هايلة وتستحق التجربة. طاجين يشبح لكم الميدة تاعكم، يحمر لكم الوجه قدام الناس. خلينا مع بعضنا في الوصفة. Alors اول حاجة اللي هي نحكمو صدر تاع دجاج نقصوه بالموس يكون ماضي surtout، genre ندقدقوه، genre كيما نقولو حنايا نقلبوه escalope hachée، بصح ما نرحيوهش في l'hachoir ولا الغوبو، ولا نرحيوه بالموس يكون ماضي. هذه هي السر نتاعو. السر في الطاجين هذا انه genre هكذا ترحيه بالموس كيما راكم تشوفوا. Voilà، من بعد نحط له شوية تاع معدنوس، شوية تاع زيتون خضر، وشوية تاع بصل كنت قطعتهم رقاق، ونكمل بعدا نخدموه هكذا كيما درت سكالوب. نكمل كل شيء هكا نرحيه بالموس. بعد عندكم يا المهراس يا الموس، هكا الوصفة الاصلية هكا تقول البنه تاعو فيه هذا الشيء. Donc نكملو نديروهم bien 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 bien. من بعد نجيبو un récipient هكذا، نحط فيها بيضة، نملح، عفوا نملح، نحط فلفل كحل. Voilà، من بعد نطموهم هكذا مع بعض، نحط بيضة. شوفوا نتوما ال quantité اللي ديروها، انا درت بنصف صدر الدجاج استهلكت لي بيضة واحدة، وانتوما قد ما تكبروا la quantité قد ما تزيدي البيض و les ingrédients الاخرين. انا رانا في زوج برك و genre كليناه على مرتين. ودقاق تاع الفريك، لازم دقاق تاع الفريك، ni chapelure ni فريك هكذيك ni روز، لازم دقاق تاع الفريك. ودقاق تاع الفريك تلقاوه من تشريو الفريك، كي تشريو الفريك normal قولوا اعطينا دقاق تاع الفريك راح يمدهولكم. انا كان جابه لي نسيبي ربي يحفظه ان شاء الله ويطول في عمره ويعطيه الصحة ان شاء الله، جابوه لي من قسنطينه وهكا. Voilà، هذه العملية لازم نديروها الليلة من قبل ما نقرروا نديرو هذا طاجين بن باكير. نديروه هكذا نلموه مليح، نزيدو الدقاق تاعنا حتى نتحصلوا على وحده من تكون طرية ماشي ناشفة بزاف وماشي جارية، ونغطيه بالسلوفان ونخليه يبات. Lendemain نقلي البصله تاعي مع cuisses de poulet، بصل كنت قطعته، معدنوس، فلفل كحل، ملح، شوية زيت، وخليته يتقلى bien. ورحت l'escalope hachée تاعنا هذا ودرتو كيما les steaks hachés، هما صغار صغار هكذا، درتهم دورتهم كامل. تعرفوا شوفوا البنه تاعهم يجي هذاك الزيتون يبان، البصل يبان، شغل يجيو مدقدقين خلاص بصح يبانوا le goût تاعهم باين. Voilà، بعد ما حطيتهم هكذيك حطيت المقله تسخن لي bien sûr فيها شوية زبدة، و le temps اللي تسخن لي المقله رحت نقصت من la sauce تاعنا، قلت لكم قليتها bien وبعد ما رقتها عادي نقصت منها هكذا partie. من بعد رحت صفيتها وزدت لها مغرف تاع مايزينا. Voilà، قلت لكم قد ما تكبر la quantité قد ما انا درت quantité صغيرة استهلكت لي مغرف تاع مايزينا. نتوما كل ما تكثروا la quantité زيدوا زوج مغارف، ça dépend ما بالش le nombre تاع العائلة اللي راكم فيه. وحطيت crème fraîche، تحبوا تحطوا crème fraîche، تحبوا تحطوا ال fromage régime هذاك ولا الفرماج اللي ندار في الدار، وهي الوصفة الاصلية بالفرماج اللي ندار في الدار. انا ما كنتش ندايره الفرماج مولفه نديرو في الدار بصح ما كنتش ندايرته. Donc بعد ما تخلطوهم مليح ترجعوهم. على هذيك la sauce. طبعا قبل ما ننسى la sauce كي تنحيوها وتصفيوها خليوها تبرد باش عاد تحطوا لها المايزينا، ما تحطولهاش المايزينا وهي سخونه، راهي راح تلكط لكم. le temps اللي زدت المرقه هذيك تاعي، la sauce تاعي هذيك تزيد تختار، نروح نقلي هادو، نشحرهم، خلاوها القسنطينيه كلمه، نشحروهم في الزبده، نشحروهم هكذا في الزبدة مليح، voilà، حتى ياخذوا لي هذاك اللون الذهبي. عن بالكم هاد الخطوة تاع تشحرهم في الزبدة déjà تعطيهم طعم يهبل. من بعد يكون هذاك غلالنا la sauce تاعنا راهي عقدت شويه، نروح نلوح فيهم هادو les steaks hachés هكذا بعد ما شحرتهم، ونخليهم شوية ونطفي عليها ونحط المعدنوس، نسربيها هكذا، نحطها في صحن تقديم كما راكم تشوفوا. صدقوني يا البنات تستحق التجربه، بنينه بنينه لأبعد حدود. الناس القسنطينية تحية ليهم بالمناسبة، كامل ناس بكيرة، surtout ناس الخروب، كامل كامل الناس القسنطينية اللي نحبهم ويحبوني. نقول لكم نتلاقاو في وصفة خلاف ان شاء الله. سلام.